بسم الله الرحمن الرحيم. أعتقد أن المقاطعة نجحت قبل موعد الانتخابات، نجحت لعدة أسباب. أول هذه الأسباب أن 38 نائب من المجلس السابق أعلن عدم مشاركته في هذه الانتخابات. الأمر الآخر، وفي سابقة تاريخية، أن جميع التيارات والكتل السياسية في الكويت تقاطع هذه الانتخابات. رأينا كذلك عزوف كبير لأبناء القبائل والعوائل عن هذه الانتخابات، حتى وجد وصل الحال أن صار الترشح لهذه الانتخابات سبة ومثار خلافات داخل الأسرة. نرى أن بعض الأسماء أعلنت ترشيحها، ووجدنا أن أبناء الأسرة يتدافعون أن هذا الشخص لا يمثلنا. أنا أعتقد أن نمر في مرحلة تاريخية صعبة جدا. من يقبل بهذه الانتخابات هو يقبل بالانقلاب على الدستور. وأذكر الشعب الكويتي أنه كلما كان هناك انقلاب على الدستور كلما مرت الكويت بأزمات سياسية خطيرة، وآخرها كان أيام الغزو. لذلك أنا أراهن على أن الشعب الكويتي الحر وصل رسالته في الفترة السابقة، وراح يوصل رسالة أكبر وأشد في 1/12. يعني حضور 200,000 مواطن في مسيرة كرامة وطن، هذه أبلغ رسالة نوصلها للسلطة، وسوف تصل الرسالة أوضح في يوم 1/12. وأنا أعتقد أن هذا الحراك الرافض لهذا المجلس الغير دستوري اللي يتكلم عنه مستشار الأمير اللي هو الدكتور عادل الطبطبائي، وبين أنه لا يجوز لسمو الأمير أن يصدر مرسوم ضرورة، ووضح هذا الكلام. الآن تراجع، لكن الشعب الكويتي واضح ويعلم أننا نمر في مرحلة انقلاب على الدستور. هو متكاتف، رسالته راح يوصلها في 1/12، وسوف يستمر في إيصال رسالته حتى نعيد الأمور إلى نصابها الحقيقي. العملية ما هي عملية صوت أو صوتين أو ثلاث، العملية نحن أمام دستور يجب أن يحترم هذا الدستور. احترام الدستور كما هو مطالب من الشعب أن يحترم الدستور، كذلك مطالب من السلطة أن تحترم هذه الوثيقة. وشكرا.